هذا خلود ولد اختي، كانوا زايريننا. بدأت الازمة مع قطر وهم عندنا، ويوم بيوم بيسافرون قطر قالوا حق ابوه في المطار: يلا يلا يبا، رد بلادك يا الارهابي وخلي الولد عند امه، يلا يا يبا يلا. احسن لكم، لا راح قطر بيسوونها لكم ارهابي صغير. قطر عدوتنا يا خالد. شفت مدينة الالعاب اللي رحت لها؟ هو راح لها ولا ما راح لها؟ كل يوم ما له سالفة الا ودنا مدينة الالعاب، ودني مدينة الالعاب. مدينة الالعاب الحلوة اللي شفتها، قطر العدوه تبي تدمرها، تبي تكسرها. قطر شريرة يا خالد. إن قطر داعمة للإرهاب، قطر العدو الأول للمنطقة. نقول للعدو القطري: آن وقت العقاب. اسمع اسمع التغريدة. قول. قطر الشيطان القزم الذي تحالف مع الفرس والأتراك لتدمير الأمة العربية. قطر قتلت اليمنيين وقتلت السوريين، وتريد قطر أن تدمر وتقتل بقية الشعوب العربية. قطر العدو الذي علينا إيقافه قبل تدميرنا. حبيبي خلودي، تعال يا يمه حاج ابوك. خلودي حبيبي، وينك؟ الحين هذه ثالث مرة اتصل ما تحاكيني؟ ايش دعوة؟ افا خلودي. تعال حبيبي حاج ابوك. حبيبي وحشني. امس حبيبي رحت سوق واقف، مريت صوب الحمام، تذكرتك، قضيت له وانا شوية حب. خلودي حبيبي، ما اشتقت حق ابوك؟ كم مرة اتصل الحين ما اسمع صوته. خلودي خلودي حبيبي، ليش ما تحاجيني؟ انت مش ابوي. افا خلودي، ليش تقول كذي؟ عيل انا مني انت عدوي. شو اللي يصير؟